بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أم إسلام معاكم في مطبخ أم سمسم. تعالوا نعمل مع بعض الكيكة القمر دي. بصوا الجمال، كيكة تحفة تحفة تحفة، مقادير مظبوطة قوي على الشعرة. من أكتر الكيكات اللي عملتها وناجحة جدا بصراحة، جميلة وخطيرة جدا وهشة قوي قوي. وتحسي إن هي يعني مسامها حلوة ضيقة مش واسعة، وتحسي إن هي يعني تحسي إن هي إسفنجية إسفنجية. أنا كده كنت بقطع منها، كانت لسه سخنة. هيبان دلوقتي بالبواخ اللي يطلع منها أو البخار اللي يطلع منها إن هي سخنة. بصوا الجمال بقى، بصوا. بصوا قد ايه هي بيضه وهشه وجميله. بصوا بصوا خطيره جدا ازاي. بصوا الجمال. طبعا كيكه خطيره قوي قوي في البرد اللي احنا فيه ده. محتاجين بقى قطعه كيك مع حبه شاي مع كوبايه لبن طبعا. قمه في الانحراف طبعا. ليه بقى؟ لان انا جبت 5 بيضات. ال5 بيضات دول ب25 جنيه. لكن انت تخيلي بقى، ما عملتش ال5 كلهم، انا مش مجنونه. انا ما عملتش الا 3 بيضات بس، وفرت الاثنين البيضات التانيين. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بصي تعالي اوريكي بقى الكيكه الجميله. هقطع منها قطعه كده واوريكي قد ايه هي جميله وهشه. بصوا عامله ازاي، اسفنجيه اسفنجيه. عايزه اقول لك ان الكيكه دي تنفع قوي كمان تعملي بيها تورته. تعالي بقى نخش على المقادير واقول لك عملناها ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اول حاجه معايا 3 بيضات زي ما بقول لك. انا جبت 5 بيضات ب25 جنيه، عملت منهم 3. 8 بيضات. معايا بيكنج باودر وفانيليا باكت وباكت، ومعايا نص كوبايه من الزيت ونص كوبايه من السمنه. معايا كوبايه من السكر طبعا، ومعايا كوبايه من اللبن، ومعايا كوبايتين من الدقيق، ومعايا معلقتين خل. تمام. ده اول حاجه. هنزل بكوبايه اللبن، معاها نص كوبايه من السمنه او الزبده اللي موجوده عندك. تمام. وهطلع بيهم واحطهم على النار. دول اول حاجه انا هعملها. ماشي. وخلي بالك عشان ما يفروش منك. تمام كده. تاني حاجه بقى هحطهم على النار. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. هكسر ال3 بيضات بتوعي في كوز الخلاط. تقدري تعمليهم بمضرب يدوي عادي لو عندك عجان، ما فيش اي مشكله. لكن هي مش محتاجه بصراحه عجان. هي محتاجه لو عندك مضرب يدوي هتعمليها بالمضرب اليدوي، لو عندك مضرب كهرباء شغال ماشي، ما فيش اي مشاكل. انا هنا عشان اسهل عليكي لان مفيش بيت دلوقتي ما فيهوش خلاط. تمام. فانا هحط طبعا السكر وهحط البيض وهحط نص كوبايه من الزيت. انا هنا استخدمت الكوبايه اللي كان فيها الزبده عشان ما بهدلش كوبايتين يعني. وهنزل بالفانيليا وهضرب الكلام ده في الخلاط. تمام كده حبايب قلبي. يا رب يكون كده لحد دلوقتي تمام. طبعا هنا هضربه بقى طبعا لحد ما يحس ان هو بقى كريمي كده، فتح معايا قوي. دلوقتي بقى اول ما احس ان هو بقى كريمي قوي وفتح، هوريك هنعمل ايه. تمام كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ده شكله اهو بعد ما تمام. هنا بقى هجيب البوله اللي هعجن فيها. هنزل بالخليط ده وانضف كل اللي فيه بالسبوتيلا بتاعتي. نزلي كل اللي فيه، ما تخليش اي حته، كفايه خساره يعني اي حاجه تبقى في الكوز. في الوقت اللي احنا فيه ده خساره نقطه اصلا. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنا بقى هنزل بالدقيق بتاعي كوبايتين وكنت نخلاهم. وهنزل بباكت البيكنج باودر. تمام. الباكت كله. استعملي نوع كويس لو عندك كشيف. تمام. وهحط حوالي 3 معالق من الخل، معلقتين يعني مش هتفرق. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هقلب بقى كده بالايه، بالمضرب السلك بتاعي بايدك كده او بايدك بمعلقه باي حاجه يعني. ايه هي مش محتاجه يعني، مش محتاجه معلقه مني في الوقت ده. بقى طبعا اللبن بتاعي كان على النار خلاص غلى. انا عايزاه بيغلي بيغلي. عايزه اللبن بتاعك نار يعني، هتنزليه من على النار وهو بناره. تمام لحد كده حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين كده. هنا انا حطيت حوالي معلقتين من الخل. طبعا لو كنت نسيتي ولا حاجه. تمام كده. هنا بقى طبعا في الوقت ده كده انا هو ده القوام اللي انا عايزاه، هو تقيل كده. هنزل بقى باللبن زي ما انت شايفه. بصي بصي اللبن نار نار نار. خلي بالك بقى من ايدك وقلبيه بالراحه عشان ما تطرطشيش وتبهدلي الدنيا. تمام كده. طبعا لو جديده معايا وصلت لحد هنا مشكوره، يا ريت تشتركي في قناتي وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا هقلب بقى الجمال ده كله بقى لحد ما يحس بقى ان الخليط بتاعي تحس انه فتح كده وبقى ابيض وخطير قوي. من اكتر الكيكات الناجحه جدا، وتقريبا هي كده اسفنجيه اسفنجيه يعني، كيكه خطيره قوي قوي قوي. تمام كده لحد كده وسهله جدا، استحاله تفشل منك. جربي بس الكيكه دي. بس اوعي تستخدمي بيكنج باودر رديء يعني، في انواع اليومين دول مش حلوه. تمام. استخدمي يا اما تاج الملوك اللي هو الاصلي بتاعنا، يا اما كيك شيف. تمام كده. زي ما انتم شايفين كده ده قوامه. ده القوام اللي انا عايزاه. طبعا بما ان احنا عندنا بقى مذاقين يعني، واحده عايزاها بالكريمه يا ماما، اي بالفانيليا، وابني اسلام لا يا ماما انا عايزها بالكاكاو. طب انا هعمل صينيتين في الغله اللي احنا فيها، ما ينفعش اعمل صينيتين. فانا هضطر ان انا اقسم الخليط ده على 2 وهعمل الاتنين في نفس الصينيه. تمام. هنعمل ايه بقى؟ هجيب كوبايه عندي وهنقص جزء من الخليط ده كده زي ما انت شايفه، حوالي التلت. كده. تمام في الكوبايه. في الوقت ده طبعا وهجيب معلقه من الكاكاو هنزل بيها، وهنزل كمان بحوالي 3 معالق من اللبن الحليب العادي بتاعنا. تمام كده. عشان الخليط هنا طبعا الكاكاو هيخلي الخليط بتاعي تقيل.
هقلب بقى ده كويس وده كويس، وهنزل بقى بالخليط ده حبه هنا في الجنب وهنا، وهنزل الاتنين مع بعض زي ما انتم شايفين كده. تمام كده. في الوقت ده انا كنت مولعه الفرن بتاعي، كان سخن يعني ولعته قبل ما ادخل الصينيه الفرن حوالي ب5 دقايق. وهدب الصينيه دبتين كويس كده على الارض عشان الهواء يطلع منها. انا مش عارفه راحت فين الحته دي، انا كنت يعني دبيتها بس مش عارفه هي راحت فين. نزلت طبعا كل اللي في البوله بتاعتي وكل اللي في الكوبايه، عشان يعني خساره ان اي نقطه تبقى فيها زي ما بقول لك في الوقت اللي احنا فيه. وعشان اعمل صينيتين حرام، ده هي صينيه واحده وكل سنه نعملها مره. وهنحتفل كمان. احنا صينيه الكيك دي احنا هنعمل ليها احتفال كمان. هنا طبعا دخلتها الفرن زي ما انت شايف يا حبايب قلبي. هحطها على الشبكه، ومش هولع اللي تحت بس، مش هولع الشوايه، الكيك ما يتولعوش الشوايه خالص. خد في الفرن حوالي ساعه الا ربع او نص ساعه وخمسه، يعني ساعه الا تلت. خد ساعه الا تلت. هنا طبعا تتاكدي ان هو استوى ازاي، تحطي السكين ويطلع معاكي مالت زي ما انت شايفه كده. لو طلع السكين فيها عجين اعرفي ان كده لسه هتسيبيها كمان حبه. تمام كده، ده شكلها. هنا طبعا بعد ما تستوي هتسيبي الفرن بتاعك مفتوح وتقفلي النار زي ما انت شايفه. انا قفلت النار وهتسيبيها عشان لو خرجتيها مره واحده في الهواء بتهبط. لا، سيبيها بقى جوه الفرن لحد ما الفرن يهدى وبعدين خرجيها. هنا انا خرجتها، سبتها في الفرن حوالي 5 دقايق بعد ما طفيت النار، وسبت الباب بتاع الفرن مفتوح. طبعا هنا هطلع لك بقى قطعه زي ما انت شايفه، وهوريكي بقى من اجمل الكيكات اللي هتعمليها وهتبقى ناجحه معاكي قوي من اول مره. كيكه اللبن المغلي دي معروفه في كل مكان، من اكتر الكيكات الجميله، هشه جدا وبيضه قوي قوي كمان. زي ما انتم شايفين. بصي بصي جميله ازاي. طبعا بما ان احنا بقى جماعه عايزين كاكاو وجماعه عايزين فانيليا، لا احنا مضطرين ان احنا نرضي كل الاذواق. عملنا تلتها كده وتلتينها كده، وده شكلها طبعا هشه جدا وطريه وجميله قوي قوي. طبعا يا ريت ما تقطعيش الكيكه لو هو بارد، بس طبعا انا عشان انا كنت مستعجله عايزه اوريكم، فكان لازم اطلع قطعه وهي لسه. بصوا بنارها ازاي، هشه وجميله وبيضه وحاجه خطيره قوي. جربي الكيكه دي بقى واعتمديها على طول، اكتبيها عندك مقاديرها واعتمديها عندك، ناجحه جدا من اول مره، استحاله تهبط منك. بصي عامله ازاي، من اكتر الكيكات الجميله. هوريك كمان، هقطع لك حته منها وهوريها لك عامله ازاي، جميله ازاي، قد ايه هي هشه وجميله وبيضه. ويلا بقى قومي بسرعه اعملي صينيه كيكه لعيالك، وحرام ان صينيه كيكه تفشل في الوقت اللي احنا فيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.